Bonjour tout le monde. Désolé pour le retard. كان عندنا مشكلة شوي technique. Donc, notre plan sera comme suite. On va commencer par la présentation du startup Green Gas, puis le business model Canvas comme un outil intéressant pour les entrepreneurs. Ensuite, on va étudier comme exemple concret le business model Canvas, le startup Green Gas. Puis on va terminer par une discussion. لنبدأ أولا نتكلم لكم عن Green Gas. Green Gas est une startup qui a été fondée par plusieurs étudiants ou ingénieurs. شاركنا بها في مسابقة معدلها المجلس الأعلى للشباب كما تشوفوا لوغو هنا اللي لا بريزونطاسيون هي اللي بريزونتينا فيها في لا تروازيام ايتاب في المسابقة اللي كانوا معدلين. مسابقة سبونسوريزي بار البريمير مينستر يحيى الحدامين ومع ان كوبيراسيون مع شينغيتيل. دونك المسابقة كان موجهين للشباب كامل، لي زيتيديان ومن غير مولي لي زيتيديان. شاركت فيها 270 جروب من مختلف المجالات، سانتي، لانفيرونمون، ليكونومي، المجالات كاملين شاركوا. ديك 270 جروب اختاروا منها 30 جروب. ديك 30 جروب عدلوا دي بريزونطاسيون اللي لا بريزونطاسيون اللي معدل لكم ايت ان اكستري دو نوتر بريزونطاسيون. وفينالمون هذوك لي 30 سيليكسيوناو منهم 10 في لا فاز فينال اللي الحمد لله نحن سيليكسيوني في ديك لا فاز. وعندنا دي زانكادرون وعاونونا فينانسيرمون في تعدال لي بروتوتيب اللي هو لا فاز فينال. دي مسابقة كانوا مشترطين فيها عن تعود جروب دو 3 5 وعن تعود فيهم مرا ضروري. جو بونس ما كانوا كاع لا بدا لهم يشرطوا بالمراه اللي عن خارجين جروب ما لا بدا لهم تعود فيها مرا اللي خارج ياسر من لي تاش ما يقدر عندهم عليات ولا عندهم اللي الرجال يعود لا قال لهم شي. désolé une seconde. désolé. دونك نكملوا. معنا كانوا مشترطين فيه مرأة وانا ظاهر لي عن هذا الشرط ما لابد منه به اللي لابد منها كاع طبعا في اي روايه. دونك نحن نوتر جروب كانت كوم سويت. موا عزيز قوار انجينير جيني ميكانيك انسا ماري ميتير بروجيكت ماناجر و افيك ان ماينور في l'entrepreneurship. احمد عبد الرؤوف انجينير كاليتي مينتينانس. عشت محمد سالم انجينير ميكانيك. محمد فاضل انجينير كونسيبسيون ميكانيك اي برودكسيون انتيغري. وهيب مولاي عبد الله انجينير بروسيدي اندستريال اي بلاستيرجي. دونك لنبدا مباشره نتكلموا عن نوتر ستارت اب. اولا ليدي منين جاتنا. هنا دي لا كارت اللي تشوفوا death rate from indoor air pollution في 2015 معادلة انستيتي de health metrics and evaluation. موريتاني قالوا عنها 40 بيرسون سير 100,000 بيرسون مور شاك اني بسبب لي بوليسيون من الدخان. دونك ذاك يرجع علاش يرجع في البوادي. والله لي جون اللي ما عندهم اكسي لانرجي كلين، الانرجي طاقه نظيفه، ما عندهم طاقه نظيفه. دونك يقدوا الحطب واللي فيه الدخان اللي يسبب ياسر من الامراض بالنسبه للاطفال وبالنسبه للارواقيش الكبار مولي نفس الوقت. دونك ذاك هو سبب هذا ارتفاع كبير بالنسبه لموريتانيا في عدد الوفيات. وفي نفس الوقت عندنا مشكله جا عندكم اللي تعودوا تعرفوها كاملين ونعانوا منها كاملين في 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 باليت. عندك لي ديشي اورغانيك ولي ديشي اليمنتير عنهم يخلطوا مع باليت كامله وذاك يصعب اولا مهمه عمال النظافه بهم اللي تعود روايه مخنزه ولا تعود صعيب جمعها. وحتى بالنسبه للرواقيش في ديارهم كاع منين يقضوا
ان بوبيل ويتموا يجمعوا فيها لي ديشي اورغانيك واليمنتير مع انواع لي ديشي الاخرين اللي هي يجينيرو ريحه ولا يجذبوا ياسر من لي بكتيري ولي ميكروب. دونك لين هذا من الاسباب. طبعا فما اسباب واحده اخرى مازال اللي نطرقوا لهم اننا ندخلوا في بيزنس موديل جينيريشن. نشرح لكم لي سيستيم اون جينيرال ياك تفهموا كوما سا مارش. عندنا ان ديجيستور اللي هو ان ريزرفوار اللي يعود رامبلي دو فيه دي ديشي اليمنتير، يداروا فيه لي ديشي اليمنتير ولي ديشي دي زانيمو، اي ديشي اورغانيك. و après une procédure de fermentation dans le réservoir, il va se produire des gaz qui contiennent le méthane ou le CO2 ou d'autres gaz qui ont des filtres. C'est un exemple de filtre sulfurique. Où ce gaz-là va être envoyé vers la cuisine pour la cuisson. Les gens qui ont accès à l'énergie, ou la lumière. بالنسبة للناس اللي ما عندهم ضوء، دونك يساعدهم يعدلوا لي زاكتيفيتي في الليل ما عندهم اي مشكله. وفي نفس الوقت بالنسبه لي جون اللي عندهم هذا كامل حل لهم مشكله في ويست مانجمنت في ديارهم، عنهم يساعدهم في تنظيم لير بوبيل ما اللي يعود فيها ذوك الروائح، وفي نفس الوقت يساعدوا ان جينيرال مولي شغله عمال النظافه ونظافه الدشره كامله ان جينيرال. في نفس الوقت اللي يجبروا ذاك لاغاز اللي يقدروا يعدلوا له ان برانشمون ديريكت مع لا كويزين مع البروبان يعودوا يشتغلوا انصامبل لي دو، دونك سي كي ايكونوميز. وعندنا ان فيرتيلايزر اللي هو ليكسي اللي تعود عندنا في الديجستور تو خالق تحدي يديرها لي بلانت، وعندها دي كاركتيرستيك ميور ك les déchets des animaux اللي درتهم مباشرة على لي بلانت de 14 à 15% d'après une étude اللي عدلناها. دونك هون لا ياك تفهموا ان جينيرال لو موديل ياك نقدروا نعدلوا لي بيزنس موديل انصامبل. هون لا رياكسيون شيميك كي سا باس دان لو ديجستور جو بونس ما لا بداو نشرحوها بلي ما هي مهمة في الفونكسيونمون، ما هي مهمة بالنسبة لنا حنا في البيزنس موديل راكب. مهمة سيري دي رياكسيون ولا بليتو ما هي كاع سيري دو لي رياكسيون سا باس سيميلتانيمون. لا بور سامبليفيي بهم اللي واحدة منهم كلهم لي الاخرى ان جينيرال سا باس سيميلتانيمون كاملين. دونك لين نتخطاو هكا شغل لا كونسيبسيون دو نوتر موديل لين نشرح لكم مثلا 3 دي. Donc notre modèle conception عدلناه له في le logiciel Katia. C'est un logiciel de conception mécanique اللي معروف je pense بالنسبة لي gens كاملين mécanique et d'autres filières طبعا. La première phase a été de créer les composants par design, mechanical design par design اللي تكرينا شاك كومبوزون، وركزنا في نوتر موديل على نوع سامبل ولاسامبلاج فاسيل. هذه هي رواية ركزنا عليهم. دونك اللي تخرصوا تشوفوا هنا عندنا لي بار فابريكي وحدهم. دونك عندهم دي بولون pour les fixer و désolé عندهم دي بولون pour les fixer. اللي نشرح لكم لو فونكسيونمون كامل اون جينيرال. قلنا لكم عن مثلا لي ويست لي ديشي اللي يدخلوهم من هنا. اون فوا تبدا لا فيرمونطاسيون اللي يبدا الغاز كي سو برودوي و اللي هي لو ريزرفوار دي غاز يطلع. دونك كل ما طلع تقدر تعتبره مثلا ان كابتور فيزيال، تعرف كان الغاز عندك ولا ما هو عندك في السيستم. عندك تلاحظوا هنا عندنا الريسور شغلته هو يكزرسي بلي لا غاز سكري ان بريسيون كي فيبل. الى واخذنا من سورتي شو لا كويزين اللي نجبروا مشاكل في توصيلته بلي بريسيون اللي في فيبل. دونك لا بدلنا من بريسيون نكزرسيوها على الغاز، واخترنا دي لا سوليسيون اللي جاتنا بالنسبه لنا حنا لي بلي فاسيل. طبعا يقدروا يعودوا خارجين دوتر سوليسيون. باونا الريسور اللي كل ما طلع الريزرفوار اللي هي تكومبريمي وان سو كومبريمون اللي اكزرسي فورس على لا ريزرفوار
وبذاك اللي نكريو لا بريسيون ان جينيرال. لو موديل هذا هو كي اتي كريي في كاتيا. طبعا بور اجوتي لي ماتيريو استعمل دوتر لوجيسيال. مثلا هذا الموديل فينال، نصر ديزاين فينال معدل في ان لوجيسيال سميتو كي شوت. درنا فيه لي ماتيريو كاملين بلير كاركتيرستيك، وعدلنا عليه دوتر اسيل جو بونس نقدروا نتخطاوهم زاد هما بما هم نوتر اوبجيكتيف. دونك دارك فهمنا لو موديل اللي كنا مشاركين فيه في دي لا كومبيتيسيون اللي نتخطاو شور لو بيزنس موديل كانفاس. اولا اللي نتكلموا ان جينيرال عن لي ستارت اب ou les entreprises. Une entreprise, c'est une entité sociale qui exécute un business model. هذه شغلته exécute et optimise un business model. Par contre, une start-up, c'est une entité sociale qui cherche un business model. Donc, رواية مختلفة تماما. خالتي من الناس شاك عن une start-up عنها une انتربريز مصغره، عنها une فيرسيون مصغره من انتربريز، وهذا ما هو لي كا. بارفوا تجبر دي ستارت اب دي مليار ودي انتربريز اللي ماهم كاع لاحقين مليون. الفرق بيناتهم هو عن واحده في طور لا ريشيرش دان بيزنس موديل، والاخرى ليكزيكيسيون دي بيزنس موديل. دونك تقدروا تسولوا مثلا بيزنس موديل شنو. بيزنس موديل describes the relation of how an organization creates, deliver and capture value. هو باختصار بيزنس موديل هو ان اوتي كي ريبريزونت تسمحي له لانتربريز تخلق لا فالور لي كليون، وبسمحي له في نفس الوقت تقبض لا فالور، كابتشير لا فالور من لي كليون. هذا هو ان جينيرال ان بيزنس موديل. دونك هون اللي نبريزونتي لكم ان سيكل دو ديفلوبمون دو برودوي. سابقها اللي نتكلموا عن اسباب فشل لي ستارت اب. لاحظنا والله لاحظوا في لي زيتود عن 95% دي ستارت اب عنهم يفشلوا بسبب مشكله في ديفلوبمون. ما هي بسبب مشكله في ديفلوبمون دي برودوي، ولكن بسبب مشكله في نقص في لي كليان، وفي لي كليان هما اللي قابلين يخلصوا الثمن اللي كنا احنا عندنا une hypothèse عنه هو اللي يلا نعودوا جابرين. دونك 95% ما عندهم مشكله في الديفلوبمون دي برودوي. الصناعه ولي تيست ولا فيريفيكاسيون كامل يعدلوا بارفي، غير ان فوا يلانسوا في لي مارشي يلاحظوا عنهم فشلوا دوك لي ستارت اب. دونك المشكله في نقص في لي كليان اساسا هي دائما مطروحه، ونقص في لي كليان اللي كابابل والله كي بو بايي لا فالور اللي كنا حنا مسيبوزين عنه يلا نجبرو. دونك تراديسيونيل ميثود بالنسبه للناس كامله كانت في لي ستارت اب انك لي تعود عندك يعني بروبليم معروفه ولا هي تسبوزي انت عن لا سوليسيون عنها معروفه عندك، بعد طبعا ريشيرش وياسم روايات. دونك لي تجبر لي زيكزيجونس، تعدل كونسيبسيون ديزاين، وتعدل لامبليمونطاسيون ولا فيريفيكاسيون ولا مينتينانس دو برودوي، وتلانسي في المارشي مباشره. هذه هي لا بروبليم، هي لا بروسيدير اللي كانت عند الناس كامله اصلا. ضحك اكتشفنا عند كاستمر ديفلوبمنت از امبورتانت از برودكت ديفلوبمنت، اللي هو عنده نفس القيمه لبرودكت ديفلوبمنت. الديفلوبمون دو برودوي ولا كليون ديفلوبمون عندهم نفس القيمه بالنسبه لي ستارت اب نتكلم عنه. ودونك هنا ترى في هاي سيرش فيز واكسكيوشن فيز. هاي سيرش فيز هي المتعلقه بلي ستارت اب، هي اللي قلت لكم عن ستارت اب على ريشيرش دان بيزنس موديل. دونك سيرش فيز فيها كاستمر ديسكفري، كاستمر فاليديشن، وراني نتخطاو شور كاستمر كرييشن وكامباني بيلدينغ. دونك هذو اللي الثانيين دخلنا حكما في شغله لي زونتربريز. دونك نحن في هاي لا بريزونطاسيون اللي نركزوا على لي دو بريمير ايتاب دو بروسيسيس دو ديفلوبمون دي كليون. كاستمر ديسكفري اللي نبداو كاستمر ديسكفري يتكلم عنك انت مثلا ينين تجبر ان بروبليم. مثلا سيبوزينا عندنا حنا عندنا ان بروبليم كيف اللي نقبلوا كاع ان اكزامبل نوتر كا. عندنا قلنا احنا قبيله نعطيكم صوره، قلنا اهم ياسم الناس عندهم مشاكل مع الدخان، وياسم الناس عندهم مشكله في الباليت.
دونك هادو دي بروبليم ياك نتخطاو نحنا شو المرحله الاخرى اللي هي نفاليدو لي بروبليم هي الاولى. دونك يالتر كاع يمشي ما هو لا يسبوزي هاي بروبليم هاي سوليسيون نو اللي نبداو نديفلوب نو اللي تمشي بعد كاع تفاليدي لو بروبليم اللي نقيسو لي سيغمون كونسيرني لي سيغمون كليونتيل كونسيرني بديك لا بروبليم ونفاليدو عليهم هذه لا بروبليم. اون فوا نتاكدوا نحنا عن لا بروبليم فاليدي لين نتخطاو sur la solution. دونك نبداو نفاليدو ملي لا سوليسيون لي سوليسيون اللي بروبوزينا حنا. دونك هذه البروسيدير نحنا قابلت منا ياسر من الوقت بان لي شاك فوا نجبروا نوفيل بروبليم نمشيو نفاليدوه بروبوزي دي سوليسيون فاليدو بارفوا يعودوا بالنسبه لنا حنا منطقيين حتى غير فوا نقيسوا لي كليان نجبروا ذاك ما هو نفس اللي دار. دونك اون فوا تخطى هاي ليتاب فاليدي لو بروبليم فاليدي لي سوليسيون تعرف لي كليون كم تقريبا قايل هو عنده يقدر يخلصك على هذيك لا سوليسيون اللي عطيت. دونك كاملين توفي لي ديس كاستمر فاليديشن. كاستمر فاليديشن عندك روايه هون في هذه كاستمر ديسكفري عندك لي كليون اللي فاليديت عليهم مثلا تقد تجي لفلان وتقول له هذه سوليسيون بروبليم عندنا يقول لك هاي بروبليم والله الا حقيقيه خالق نعانوا منها كاملين وتمشي وتعدل سوليسيون تجي تجيب له سوليسيون يقول لك هاي سوليسيون ما شاء الله ما هي معقوله بها الزين ويقول لك يقر قيس فلان سولو تقيس فلان تخطى ترول على الناس كامل تجبر الناس كامل سوليسيون زينه عندهم منطقيه. ان فوا تمشي وتبدا صار فابريكاسيون غراند كانتيتي وتلانسي البرودوي في المارشي تجبر ما شاريه كاع حد. دونك عندنا اون ايتاب اخرى هي كاستمر فاليديشن انك تلونسي لو برودوي وتعدل السيلز مانجمنت اللي نظام البيع اللي تبدا تبيع به تجربه سابق تبدا تلونسي برودوي فينال ان غراند كانتيتي. دونك اللي تصنع البرودوي تمشي تبيعه. تعرف كان الناس كانت لا هذه ما شاء الله ايدي زينه وفكره زينه ونحن عاجبتنا صراحه غير ما هي شاريه غير ما ركتوش. دونك يلا تمشي انت تبيع خلاص كانك اللي تبيع كانوا مقبولين بقى. ان فوا ما ريت حد شاريه والله وضح لك عن الناس ما راكش ترجع عملي بيفو ترجع شو كاستمر ديسكفري و سيتين بروسيس كونتينيو ايتيراتيف. نحن اليوم نتكلموا عن ان موديل اللي يعاون في هذو لي دو زيتاب في لا سيرش فيز اللي هو بزنس موديل كانفاس. Business Model Canvas est un modèle créé par un ensemble d'entrepreneurs ou de chercheurs. تقدروا ما نبدا نتكلموا عن ليستوار تقيسوا www.businessmodelgeneration.com ودور تجبروا ليستوار ديتايي و عندهم ان ليفر كي انتريسون تقدروا تشروه. دونك ما نتكلمين عن ليك روايه لان نبداو مباشره نشرحوا البزنس موديل كانفاس. بزنس موديل كانفاس عبارة عن ان كانفاس فيه 9 بيلدينغ بلوكس اللي هو مقسم على 9 أجزاء اللي نحاولوا نتكلموا عن كل جزء منهم. هؤلاء 9 أجزاء هم يريبريزونتو البيزنس موديل اللي تكلمنا عنه قبيله عنه لانسامبل دي بروسيسز اللي تعاونوا في لا كرياسيون دو فالور ولا كابتشر دو فالور. دونك لي تريبريزونتيهم بين فاسون سامبل وايتيراتيف اللي ما هي مثلا روايه اللي هي تعدلها وتوفى من هنا اللي يتعدلها وتفيريفي مع لي كليون وترجع وتموديفي وتفيريفي وهكذا. دونك ايتيراتيف. لين نبداو نتكلموا الصح عن ذوك الناين بلوكس واحد بواحد. عندنا كاستمر سيجمنت هذا بالنسبه لي انا ما نقدر نتكلموا عنه من دون فاليو بروبوزيشن. دونك فاليو بروبوزيشن وكاستمر سيجمنت هذو دي بلوك لي دونك نقدروا نتكلموا عنهم هما اكثر من لي بلوك الاخرين بكلي ان فوا تجبر لا فاليو بروبوزيشن اللي موافقه ان سيجمون كليونتيل داك الاخر كامل يجي اوتوماتيكمون تقريبا. دونك هذو هما اهم روايتين عندك. نعطيكم باغ اكزومبل بنك اوف امريكا هو الاول جاب لي فكره لي غيشي جاب فكره لي غيشي وقال عنه ليه ديفلوبيهم في لي بانك وتبدا الناس تقال عليهم. دونك قال عنه يجربها على سي كليان عيط لي كليان وجمعهم مثلا نتوما اسك قابلين تخلصوا تم 3 دولار على تشيرو فالله من هاي الكيشي بدل ما تم تجوا ترانقوا في الصراف منه. طبعا فهم كلها وراي المهم انا اون جينيرال جاتهم عن 95% من لي جون عنهم اللي لا سوليسيون عنهم ما يدوروهم. دونك المشكله الاولى بعد قاعد عدل هو عنه بانك اوف امريكا المشكله اللي كانوا عدلوا عنهم طرحوا ان سوليسيون بدلا من لو دول ان بروبليم وجبروا له ان سوليسيون. دونك هذه مشكله كبيره يعانوا منها وحده. دونك بابانا نقول انا مثلا اللي نعدل ان برودوي
اللي ينظم ان لوجيسيال اللي يقدر الشركه ينظم لهم فالتهم كامل، يتري لهم فالا 5000 يتري لهم فالا 6000 ويتري لهم هذا كاش وسيسير عني لين نجبر واحد والله شركه دور ديال البرودوي ونعدل البرودوي ونديفلوبي ولين نفوت فيه نمشي لود ما نجبر كاع حد مهم عنده ولا ما رقوش. دونك المشكله اللي يلا يبدا حد منها انه يجبر ان بروبليم اريزود والله ان فالور اجوتي اللي حل مشكل الوحدين. دونك هذا نفس فكره لي غيشي بعضها بانك اوف ذا ويست تخمموا قالوا وين هم الناس اللي عندهم هذه المشاكل. قالوا عنهم غالبا لي جون اللي يقراو في لي زونيفرسيتي ولا ضالعين وفي الليل يمشوا يقيسوا دي ريستوران ولا دي بار ما يجبروا عندهم الفضاء والله تلاو واحد يسلف عند الاخر دونك طرح لهم مشكله جبير الفضاء في الليل يعودوا البنو كاع. دونك قالوا لي انتيغرو نوتر سوليسيون في لي ليسي في لي كامبوس دي زونيفرسيتي وبداو بهذه ولاحظوا عنهم كانوا عندهم 100 اجونس ديفلوبر عاد عندهم 1000 اجونس ابري عادوا في الامريكا كاملين. وفي نفس الوقت ان فوا تبدل الجيل الاخر لاحظ عنه كاع ما قاعد تعمل عند البنك تقلع عليه لي غيشي وبدات الناس مولي تبدل الجيل بدات الناس تشتغل على لي غيشي. دونك هذا لكم ان اكزامبل على باط عن حد يلا يركز على البروبليم ما هي سوليسيون ما هو انا نمشي نعدل ان برودوي ياك نجبر الناس محتاجين نو خلاص الناس اللي دور الناس حد اني نمشي انا نعدل عليه لا سوليسيون. بالنسبه للكاستمر سيجمنت اول شيء الله يركز عليه خصوصا لي ستارت اب الصغار انهم يركزوا على ان سيجمون نيش اللي هو ان سيجمون صغير عنده بليزير افونتاج. مثلا ثاني تعدل ان برودوي اللي لا فالور بروبوزي موجهه لان سيجمون صغير. هذا افونتاج الاول عندك بعد كاع لي جون اللي عندهم بليس دو موين كتوا وعندهم لي ريسورس قال لهم لا اني ايدي ان فوا يشوفوا طون بيزنس عنه سامارش وعنه مدخل ياسر وعندك ياسر من الفضائل وعن روايه انتريسي ما يقدروا ينافسوك. لماذا بهم اللي هما عندهم دي مليار ما هم يمشوا للشور ان برودوي اللي موجه ل ان كاستمر سيجمنت صغير وتلاو ينافسوا فيه بلي ما راد لهمش. دونك يصعب على لي جون بدلا من انك الا كنت مثلا عدلت ان برودوي اللي صالح له مثلا موريتاني كاملين والله خلونا في موريتانيا مثلا صالح له الموريتاني كاملين والله نواكشوط كاملين اي حد من لي جون اللي عنده لي موين ان فوا يشوف تون برودوي سا مارش و انتريسون يقد مباشره يديفلوبي. وطبعا لي ديفلوبي بقلب اللي هو قد يديفلوبي ان كونتيتي انت ما قد عندك مشكله في لي موين لي ديفلوبي ولا تبقى انت قاعد حال فماك ما تعرف اللي تعدش. دونك المشكله يلا حد يركز على ان كاستمر سيجمنت صغير اولا في البدايه ولا فالور بروبوزي تعود موجهه لذاك لي سيجمون ما تصلح للناس كامله اولا ان فوا يقبل ذاك لي سيجمون كامل يتخطى شرا نوتر سيجمون. ثانيا خالق روايه مهمه بدون نتكلم عنها عن لو بري عنه ما هو متعلق دائما بلا فالور بروبوزي لي سيجمون يغير في لو بري. دونك قلت تبعوا مثلا كوم اكزامبل مثلا يعني تقدر تعدل ديال يعني تمشي في طائره مثلا يعني يعني نتكلم عن الناس اللي معدل عليهم لينيم تخفيض ولا يقطعوا كاملين 3400 ولا 3300 درهم ويمشوا كاملين بالطائره. نتكلم عن لي جان العادي ماشيين في انفيزيت البلاصه فيه ياسر من الخطوط وعادي نورمال ما هو ديك واي ما كيفنا حنا عندنا طائره واحده مثلا اللي تجينا دوك الناس كانوا تقدر تجبرها نفس السعر. دونك ان فوا تقعد في بلاصتك خلاص لي جون اللي حداك سولهم كلهم كم قاعد دور تلاحظ عنك ما ان لا بريمير كلاس ديزي نون لي جون كاملين اللي في ديزيام كلاس دور تلاحظ عنك ذا اللي حداك وذا اللي وراك ذا كامل تجبر ان فارياسيون كبيره في لي بري. ومع روايه عندكم اللي نفس الفالور قاعدين في نفس البلاصه وقاعدين نفس الروايه جيتوا بلاصه اللي سيرفا لكم نفس الروايه. دونك الفكره فاش الفكره انهم تو ذوك لي جون اللي قاعدين حداك معكم كلكم ان كاستمر سيجمنت. دونك ذيك لي جون كلهم توجه لان كاستمر سيجمنت توجه خالي مثلا واحد اللي يقعد يتنبش في لي موتور ديال الشركه كاملين خلاص هو افيون وحد يلود لها شحال يقطع فيه واحد اللي يقدر مباشره يقطع في لافيون لاجونس اللي حداه. دونك هذا ان جينيرال الفرق بين
ما هو الفرق؟ ان افانتاج الكاستمر سيجمنت يعود بيان ديفيني. ان فوا تجبر الفاليو بروبوزيشن ولا كاستمر سيجمنت، الروايات الاخرين كاملين يجوا مع الوقت، يجوا حدهم كاع تقريبا مع دونك خلق رواية مهمة يالت مثلا لي جون اللي يتخموا يعدلوا برودوي عنك اللي تمشي من البداية سابق توصل للبيزنس موديل اللي دور. فما فترة فراغ تقد ما تحصل شي، تقد تعطي زمن ما جاك شي، تقد تعطي زمن ما شرا عندك غير ان فوا تجبر البيزنس موديل بدك لي زيتيراسيون اللي تم فاليدي لي زيبوتيز وترجع وتبدلهم. ان فوا تجبر لو بيزنس موديل كونفينابل ما عندك مشكل. مثلا انت نعطيك ان اكزامبل معني رابط المنادم ذاك اللي قاطع مشى من نواكشوط شور اطار في كارينا. والله ما كان واطار والله، مهم لا قريب من ذاك. مشى في كارينا ومشى مع عنده اهلو ان هيرو والله بعد نسبيا بليز موان. ان فوا مشى في الطريق، هذه هي رحله اللي ستارت اب في الطريق اللي يجبر واحدين. يقول واحد مجنون ماشي في كارينا اللي واحد اطار اللي خسرها، واحد اللي يقول دورت على صبعك بعدين تقولي ما كاين تاك وهكذا ليت ماشي. فهم واحد اخر هكا يقعد حامي راسو شوي بالنسبه لوحده انه لكن ياخذ عليه اللي تعجبو ليدي كوما ماشي من واكشوط واحد طرف كارينا اللي لابد من نجربها وهكذا. دونك دوك لي جون اللي شوي بيزار وجربوا نوع روايات هما الاولين اللي يعودوا للسيغمون الان ستارت اب، هما الاولين اللي يبداو يركزوا يقدروا يشروا من عندك. لي جون اللي نورمال عاديين دنهم يقدروا ما يعود مهم عندهم في الاول. طبعا فهم دي كا بارتيكولير اون جينيرال. دونك تبدا بديك لي جون اللي هما اللي شوي اللي يشروا من عندك وابري بتيت ا بيتي اللي تطور القضيه. دونك اون فوا تجبر الفالور بروبوزي و الكليان اللي يتخرص للشانيل. الشانيل هي بسمحي له اللي تبان اللي لا فالور بروبوزي اللي جبرت انت الان سيجمون كليان بسمحي له يتوصلها له. عندك مثلا بليزير شانيل اما فيزيك اما فيرتيال، اللي اما قلت فيرتيال مثلا كيف امازون، كيف فيزيك عندك ان ستور، عندك بوتيك تبيع فيه. دونك هي باختصار الطريقه اللي توصل بها انت تون برودوي اللي كليان. ولي شانيل يلا ما لي حد يركز فيها على الروايه يركز على عنه في نفس الوقت تعود معدل فيه الماركتينغ وتحسيس البرودوي اللي عنده هو باش يوصلوا للكليان. لوتر بوين هي كاستمر ريليشن شيبس. كاستمر ريليشن هي العلاقه اللي تربطك انت بالكليان. كاستمر ريليشن هذه اولا بالنسبه لي ستارت اب ما عينهم كاع حد ينصحهم عن جانهم البدايه يلا تعود تحاول ماكسيموم تعود او توب في لا ريلاسيون مع لي كليان. يمكن انت قطعا درت اخطاء في الاول، دونك دوك لي كليان ياك يقدروا يصبروا لك تاع الخطا والله ما يمشوا مثلا يحرقوا ليماج دو طون برودوي. يلا تعود عندك ان تري بون ريلاسيون بينك انت ولي كليان. هذا من الروايات اللي بديهية معنا في تنقال. وهذه كاستمر ريليشن عندك بليزير خالقين دي بيزنس موديل يشتغلوا على نو ريلاسيون مع لي كليان كيف امازون اللي قلت لكم. امازون تجي وتشري من عندهم ويوصلوا لك ما عندك اي علاقه به. طبعا فهم كونتاكت سيرفيس يقرب اساسا بعد ما هي اوبجيكتيف. مثلا عندك شرايك اخرين شغلتهم هي كاستمر ريليشن شيب، هي اساس الماركتينغ كامل مركزين عليها. دونك يعتمدوا عليه لا ان كليان ساتيسفي. هذه هي اهم شيء عندهم. جو بونس سي سفيزون نقدروا نتخطاو ياك ما نطول عليكم. بالنسبه للريفينيو ستريم ان فوا تجبر الفاليو بروبوزيشن ولا كاستمر سيجمنت ولا شانيل ولا ريلاسيون بينهم. هاي لا بارتي من ادروات الكانفاس تلاحظ عنها كامله اللي هي الكليان. فهمت ما فيها شيء عنده علاقه بينا احنا مثلا كستارت اب في شغلتنا الداخليه كامل موجهه للكليان. دونك نجبروا منها الريفينيو ستريم اللي يدخل لنا احنا من عند الكليان. عندك بليزير ميثود، اما مثلا عندك ان برودوي كرا، عندك ان برودوي ينباع مباشره، عندك دي ليسانس تبيعهم بحال لي لوجيسيال اكسيتيرا. دونك هو ان جينيرال اللي يدخل لك هو اللي تكابتشي انت لا فالور
كابتشيري من الكليون. هذا اون جينيرال. كي ريسورس هما لي ريسورس نيسيسير بور برودوير لا فاليو بروبوزيشن. مثلا في تعود بالنسبه لي جون اللي عندهم ديفلوبمون دي لوجيسيال، تعود ما عندهم دوكما دي ريسورس فيزيك، عندهم لا لي زانجينيور ولا لي سوفتوير ديفلوبر، ما يواي فيزيك يقال بعد فهم دي ريسورس دائما. بالنسبه لي جون اللي عندهم شي فيزيك عندهم دي ماتريو اللي ولا دي زيكيبمون اللي لا بدا لهم منهم. دونك دوك هما لي ريسورس. ما هما اللي لي ريسورس كان نحن نتكلم عن كي ريسورس روايات اللي ضروريه في طون بيزنس. نتخطاو شور كي اكتيفيتي هما لي زاكتيفيتي اللي تعدلت. مثلا نقولوا نوتر كا راه قلنا عن لي كي اكتيفيتي هما لاسامبلاج دي برودوي مثلا. بالنسبه سا ديبون كل حد هما اللي خالقين ايرور كبير يطيحوا فيه لي ستارت اب عنهم. مثلا عدل واحد ستارت اب يعود يشتغل كونتابل، شغلتك ما يكون نورمالمون ستارت اب يلا تركز على العمل اللي تعدل، ما يلا كل شيء تعدلوا انت راسك، نو اللي تركز على لا فالور اجوتي اللي عندك، هي شغلتك، هي كي اكتيفيتي. ياك الاخر ما هو مهم. كونتابل تكبر له كونتابل يشتغل معك، ما عندك لي ريسورس ياك تكبر كونتابل معناها كاع مانك محتاج كونتابل، حتى ما عندك لي ريسورس كامل ما محتاج كونتابل. دونك هكذا لا لي زاكتيفيتي اللي مهمين حتى في طون كا. بالنسبه لكي بارتنر هما لي جون اللي مثلا اللي هي سب كونتراكتيهم، اللي هي تعطيهم يعدلوا لك مثلا هاو لي زاكتيفيتي، والله يجيبوا لك لي ريسورس نيسيسير. دونك هادو هما لي كي بارتنر عندك. ما هي كي بارتنر بمعنى ديك بيزنس كي بارتنر انا وانت اللي نشتركوا دونك نحن بارتنر، ما هي ديك نحن الاثنين مشتركين دونك هاي كامل ستارت. ما هو لي كي بارتنر هون في البيزنس موديل. كي بارتنر هنا هما لي جون اللي هي اما يعدلوا لك سيرتين زاكتيفيتي اللي سب كونتراكتين منهم، اما لي سبلاير لي ماتيريال اللي يجوك. دونك هادو هما لي كي بارتنر عندك. اون فوا تجبر لي كي بارتنر اللي تجبر كوست ستراكشر، تعرف اللي تسقل في لي ريسورس، تعرف اللي تسقل في لي زاكتيفيتي، وتجبر كوست ستراكشر، وعندك كوست ستراكشر ناقص ريفينيو ستريم اللي تجبر منه لي بينيفيت اللي عندك. دونك هذا ان جينيرال هو لو موديل اللي يلا حد يعدل. ما هي شغله رقاش اولا، هاي شغله ان ايكيب، يلا تعود ان ايكيب و سي ان موديل ايتيراتيف. دونك اون فوا تعدلوا لا بريمير فوا تيستي ترجع. لا كيف ما قلت لكم في لي دو بريمير فاز كاستمر فاليديشن و كاستمر ديسكفري، لا هي تم تفاليدي لي زيبوتيز اللي عندك وترجع تموديفي في البيزنس موديل كانفاس، وهكذا ني تجبر الموديل كونفينابل. انا كيك ساعات تعود عندك تسمى ان انتربريز وتبدا تابليكي داك الموديل. باغ اكزومبل عندك جوجل راه هي كيجبروا لي بيزنس موديل كونفينابل، راه عطاو 8 يشتغلوا سا مارش و لو بيزنس موديل ما فاتو جابوه، لا كل مره يموديفي في الوالو. فقلتني بهذه الكي بارتنر مثلا في كي بارتنر كيعود منافس لك، قلت لك واحد منافس لك وتعدلوا ان كي بارتنر مثلا اما يبيع لك اما تعطيه. مثلا في جوجل في بدايتهم قابلوا ياهو قالوا لهم عنهم لا يتموا يخلصوا لهم عنهم لا يتموا هم ونفسهم يخلصوا ياهو. ياك تم حد عدل ان ريسيرش في ياهو ما طلع لي ياهو لان نعطوه له نحن من موتور دو ريسيرشنا ويطلع لي ياهو مباشره من عند موتور دو ريشيرش جوجل. اون فوا عطاو 3 ans وضاح ياهو عن اغلبيه لي دوني عنهم عادوا شغل جوجل. دونك جاهم قالوا لهم عنهم زعما تلاو معدلينو، عاد ياهو نفسها هي اللي تخلصهم وبلا دوبل ياك يتموا يترانسفيروا لها لي ريشيرش اللي يعدلوا الناس فياهم ما يجبروا يعودوا كان شغل جوجل. دونك قلت لك بعض ان كونكيرون لك وتعدل منه ان كي بارتنر. دونك ما يلا حد يعود تيشي حتى من ديك لا كونكيرونس، وفي نفس الوقت ملي ما يلا حد يشك عنه قد يعدل الروايه سان كونكيرونس. يعني مثلا طبعا خاليين في احتمالات غير مره نادر ما كي تمشي شور ان سيغمون كليانتيل وتبرودويزي روايه ما قد تخمم فيها حتى سابقك.
فهم الناس اللي عاقله تبارك الله اللي كيف ساكنه وقاعده واحده فيها لا تخمم. دونك واعر عليك تجبر ديك طبعا تجبر غير لا تشك انك كاين تشوف ان سيغمون ما في حد عنده ذاك دونك اين اوبورتونيتي. والله عن ان سيغمون ملا من الخلق انه ذاك ما فيه اوبورتونيتي. ان سيغمون ملا من الخلق دونك هو اللي فيه لا فالور. دونك هو اللي يلاه تمشي انت غير ليت لا فاليو بروبوزيشن اللي تحاول تعود تجيب روها اما لي مثلا تنقص في لي ريسك، اما تنقص في لي بري، اما كاليتي شبه، اما تزيد دي فونكسيوناليتي ماهم عند الناس الاخرى اللي عندك، وهكذا اللي تصنع ان فالور اجوتي. اللي نتخطاو شور نوتر موديل جرين غاز نقبوه كوم ان اكزامبل. دونك اول شيء دونك نكملوا. ديزولي قطعت اللايف دارك ما هو الحمد لله قطعت اللايف دارك ما هو بقربي. دونك كيف ما قلت لكم لينا قبلكم ان اكزامبل جرين غاز اللي هو نوتر برودوي اللي مشاركين به في لا كومبيتيسيون اللي معدل المجلس الاعلى للشباب. اولا بدينا بفاليو بروبوزيشن. اولا عندنا افكتيف ويست مانجمنت اللي هو une meilleure gestion des déchets بالنسبه لي جون اللي في لي فيل. عندهم لير بوبيل اللي يتموا يسيباروا عنهم لي ديشي اورغانيك اللي يتموا يستخدموهم بلا ماشين. بنفس الوقت بروفايدين كوكين غاز اللي يتموا يعطوهم دي غاز يستعملوه في الطبخ. بنفس الوقت بروديوس لايتنينج بالنسبه لي جون اللي ما عندهم الضوء، يعني تعاونهم في الاضاءه. ويعطيني كواليتي ناتشورال فيرتلايزر اللي يتعملوا حد في لي جاردين في الحريثه بالنسبه لي جون في لي ميلي ريرال. و سيفين تايم ما تكلمنا عنها قبيل به اللي لي جون اللي يمشوا مثلا يجمعوا الحطب يضيعوا ياسر الوقت ياك يجمعوا الحطب ويقطعوه ويقدوا النار ونفس الوقت اللي قلنا عنها ما هي صحيه. دونك نعاونوهم من ذي الناحيه. و سيفين ماني بهم اللي كوكين غاز اللي يتم تعملوا مره في بلاصه الغاز الاخر. ما تكلمنا عن الكونتيتي دو غاز برودوي نسيت ما شرحتها لكم قبيله. نحن نورمالمون تيوريكمون اللي كالكيلينا عن 3 à 4 كيلو دي ديشي alimentaires عنهم il suffit pour providing 2 heures من الطبخ على غاز.
هذا هو اللي كان نحطه لك ودرك اون رياليز لو بروتوتيب و اون فا اسيي ان شاء الله. دونك نحن لو برودوي موجهينه من لي كاستمر سيجمنت اللي بدينا بهم. بدينا بالعائلات اللي في نواكشوط ولي فارمر المنمين اللي في النواحي اللي ما هي بعيد حتى من نواكشوط. هذا بدينا به كوم ان سيجما، وراها طبعا دورو تخطاو. هذا اللي نبريزونتي لكم راهو لا نوتر بزنس موديل فينال اللي وصلنا له هكذا. طبعا تيم بروسيس ايتيراتيف اللي قابلت منه ياسر من الوقت، وعندنا في اللوتي اللي تري انتريسون قالوا كانفانيزير تاع سيت ديناميك تقد جروب كامله، لان احنا عندنا الجروب كامله انسامبل. او هذا اللي قفلتو عليكم مره اخرى ديزولي. دونك تقد الجروب كامله تشتغل عليه، تقد تشتغل عليه الجروب كامله في نفس الوقت. الى عاد ما هي انسامبل تشتغل ان لين، الى عاد الجروب ما هي انسامبل تشتغل عليها اون لين. و سي ان اوتي تري انتريسون. نحن عاودنا صراحه في ياسر من الروايات. بالنسبه للكاستمر ريليشن شيب نحن عندنا بيرسونال كاستمر ريليشن شيب. كيف ما قلت لكم الاول لابد من حد يعود الكليان تري انتريسي بي، وما هو عنه في النهايه وراه الا جبر بزنس موديل يخلي عنه لي كليان يشوطوا عنه غير يعطي بليس دانتيري في الاول. ولا شانيل عندنا ان ستور اللي انتم ان شاء الله نبيعوا فيه الموديل. بالنسبه ريفينيو ستريم معدلين انكم فروم سيلينج جرين غاز برودكت ان ذا ماركت، و sold by distribution agent اللي انتم نعطوهم دي كوميسيون الى باعوهم. دونك هما لي دو برينسيبال ريفينيو عندنا. لي زاكتيفيتي برينسيبال عندنا هما برودكت ماركتينغ وماركتينغ لو برودوي والبيع وبرودكت اسامبلي. دونك هنا تقدر تلاحظ عندنا في لي كي اكتيفيتي ما درنا مثلا لا فابريكاسيون دي برودوي مثلا كامل. قد يجيك واحد يقول لك نو شبه تقدر تفابريكي راسك ولي ريزرفوار تفابريكي راسك روايات كاملين. نو ما هي شبه الاول شبه لي زاكتيفيتي كاملين اللي ما هم برينسيبال اللي قديت منهم ساب كونتراكتي الناس تعدلها. دونك نحن ركزنا عدلنا ديزاين سيمبل ياك نتم نعدلوا لا برودكت اسامبلي، وخلينا الروايات الاخرين على لي كي بارتنر يعدلوهم لنا. عندك كي ريسورس عندنا لي زامبلويي طبعا و لي زيليمون دي برودوي، وفي لي كي اكتيفيتي نعدلوا لاسامبلاج. بالنسبه لي كي بارتنر عندنا لي تانكس مانيفاكتشرر اللي هما لي جون اللي هي يصنعون لي ريزرفوار، وعندنا لي زاكسيسوار سبلاير اللي عندنا بليزير اكسيسوار مثلا لي لامب. عندنا ان سيستيم دو شوفاج دو، عندنا بليزير اكسيسوار اللي نبيعهم سيباري. دونك عندنا سبلاير اللي يجيبهم لنا. بالنسبه للستركتشر عندنا كومبوننت ستراكشر ليبر كوست وترانسبورت كوست اللي هو ثمن العمال وثمن لي زيليمون وثمن ترانسبورت. هذا هو ان جينيرال ان غرو نوتر بيزنس موديل. وذا ما هو لي بيزنس موديل فينال قلت لكم عنه فينال غير طبعا مو فينال بلي ان فوا نتيستو نجبروا اون ايدي جديده. لا فاليو بروبوزيشن تبدل ان فونكسيون دي سيغما الا بدلنا ان سيغما لا هي يتم هكذا ان فوا يلين تجبر لي بيزنس موديل كونفينابل حد انك توقف. دونك سي ان بروسيس ايتيراتيف. نقدو نبداو بان ديسكسيون. اهم شيء نبقى نقول لكم عني انا هما ان ديلي بيني وبينكم تقريبا 1 مينيت. دونك قدو نبداو فو كيسيون. سمحوا لي ما قديت نعطيكم فرصه في وقت لا بريزونطاسيون. دونك جو بونس نقدو نبداو درك. حاني نشوف كان نجبر لي لايف في مون تيليفون نعود نخرج فو كيسيون.
Euh, دونك انا سمحوا لي يمكن شفت لي كيسيون مختار هذه لا بريزونطاسيون ما تعدلوها بالفرنسي. انا حاولت او ماكسيموم نعدلها كاع بالحسانيه، غير لي تيرم كثريتهم ان انجلي. حتى بالنسبه لي فرونسي من الفيرسيون اللي تجبرهم يقراوهم ياس من لي تيرم اللي ترادويزي ما يعطي نفس المعنى قبال. غير جو بونس انا في لا ديسكسيون نقدو نجاوبوا على لي كيسيون كاملين اللي من لي تيرم مثلا اللي ما فهمتو. والله إلا عادوا عندكم دي كيسيون. Donc on attend des questions. Il a عادوا فهم des questions. حانوكم انا عندي ريتار شوي لو لايف اللي نقول يجيكم نتوما بعد دقيقه اللي مستخدمه اللوجيسيال اللي كيما بيرمي d'enregistrer mon écran. يقدر en tout cas ندور نحاول بعد نعدل. عبد الله pouvez nous faire une petite résumé. بالنسبة لي جون اللي فاتهم رواية، نحن تكلمنا عن أول شيء بديت تكلمت عن لا كومبيتيسيون اللي معدل المجلس الأعلى للشباب. جو بونس دور تعودوا عالمين بها كاملين، وشرحت الموديل اللي مشاركين فيها. وراها تكلمت عن البيزنس موديل جنريشن ولانتيري دو كاستمر. سمح لنا سيد مختار، نحاول نتكلم بالفرنسيه. لانتيري الديفلوبمون دي كليان، بروسيس ديفلوبمون دي كليان، عنها تري امبورطون، عنها لا كيف ديفلوبمون دي برودوي. وفهم دي زيتاب الاولين اللي هما كاستمر ديسكفري، اللي هما اكتشاف لي كليان وديفلوبمون دي كليان. وشرحت عن بزنس موديل اللي ريزيميدو لي دي بارتي، وفيه 9 بلوك شرحنا كل واحد منهم وحده. والله حاولنا نشرحه، طبعا يقعدوا قاعد قلنا ما هو مشروح. وتخطينا شور نوتر موديل اللي هو جرين غاز، شرحناه من الاول ياك نفهمه الى تينا نابليكو عليه اللوتشي اللي شرحنا. دونك نعت لكم نوتر بزنس موديل فينال اللي عندنا الى دارك، واكسبليكينا شوي لي زيليمون اللي درنا فيه. ودارك في ان ديسكسيون حانو فو كيسيون. Est-ce que vous avez fait une étude de marché pour votre produit? Oui, مختار une étude de marché تقريبا انكلي في دي رواية اللي كنت نشرح لكم. بان احنا مثلا قلنا في الكاستمر ديسكفري منين تمشي تسول مثلا لي كليان عن البرودوي لو بروبليم، تسول ملي عن لي بري اللي قدو يعطونا مثلا، ونعدلوا على اساسهم لي تيد دو مارشي وخلق لي بيزنس بلان مثلا ولي تيد فينانسيير. ما يلا حد يعدلها مونين وفوت يتخطى عنه. هذه ليتاب الاولى كنا واحدين نشرحوها اللي هو بيزنس موديل جنريشن. بك اللي لي سيت دو مارشي و لي بيزنس بلان تعدلهم على اساس دي زيبوتيز.
دوك لي زيبوتيز ما تقد تعدل لهم اللي تجبر نو كونفينابل. لا، اغلبيه لي جون اللي يعدلوا ان بيزنس بلان ويتخطاو به، يعدلوا لي ندير دي 5 يجبروا عنهم لي زيبوتيز اللي كانوا طايحين كاملين ما فيهمش يخلق. دونك البيزنس بلان بلا فايده من الاول. اهم شيء يركز حد على بيزنس موديل جينيريشن، يعني نفوت يكونفيرمي سون موديل حد انه هو اللي كنا نتكلموا نحن عنه، حد انه يتخطى الصوره ذاك شغل لي سيد مارشي و لي بيزنس بلان اللي يعدل ولي تيد فينانسيير، وعود فات تاكد من الكوست ستراكشر ولا ريفينيو اللي هي يدخلوا له. فهمت؟ دونك هذا هو لي باز، اياك تعدل نتيجه دو مارشي صحيحه هي اللي كنا حنا نتكلموا عنها. ياك هو اللي ما تكلمت لكم عن لي تيد دو مارشي به لي ايتاب وراضي ليتاب. اخيرت بيك عبد الله محمد دو. اخيرت. أه l'étude de marché عدلنا l'étude de marché عادي تراديسيونيل. يا غير أهم شيء فيها أنك يلا تفاليدي لي زيبوتيز. هذا هو اللي بدينا به، فاليدينا لي زيبوتيز فينانسيير ولي كليان، وعرفنا لي كليان كم مثلا يقدروا يعطوا في نوتر برودوي. نحن بالنسبه لنوتر برودوي مثلا ما فما كومبيتيسيون، ما شفنا في موريتاني دي زونتربريز اللي يعدلوا لي ميم برودوي. دونك من ديك الناحيه ما راينا مشكله في لا كومبيتيسيون. دونك ركزنا عندنا لا انيتيد فينانسيير سامبل وانيتيد فيزابيليتي كامل ابري لا فاليداسيون دي زيبوتيز. حتى في لا كونسيبسيون ما بدينا لا كونسيبسيون بلا ميثود تراديسيونيل، مثلا عرينا لي زيكزيجونس وعطينا دي زيبوتيز وعدلنا على اساسهم لا كونسيبسيون. نو، لا كونسيبسيون عدلنا ان كونتيني مع الديفلوبمون دي كليان. دونك على حساب لي فونكسيوناليتي اللي دايرين في لو برودوي، مثلا لاسامبلاج و عنه فاسيلمون ترانسبورتابل. هذا دي فونكسيون دايرينهم ان فونكسيون اللي طلبوا من دي كليان. دونك سي ان بروسيسيس كونتينيو ان باراليل. مختار لو بري. نحن نورمالمون معدلين دي موديل، un modèle qui produit 2 heures par jour de gaz و un modèle صغر من ذاك شوي qui peut produire 1 heure. و les prix varieront de 70 000 à 140 000. مازلنا ما عرفتنا فيكسينا البري بين اللي مازالت اللي نعدلوا الماركتينغ ودوك الروايات. دونك دوك داخلين في البري، مي اون جينيرال لي بري اللي يعودوا كونفينابل لي جون كاملين، ومعدلين ان بروسيسيس بالنسبه لي جون اللي ما عندهم الفضيه يخلصوا لو موديل، انهم يقدروا يسموا يخلصوا شوي شوي ونعطوهم لو موديل سابق ذاك.
وي وي هذا جرين غاز هو نوتر لوغو، وهو لو نو مولي دو لونتربريز ولا دي ستارت اب بور لو مومون، بويسكو قلنا عن اون انتربريز لا كاش فات تجبر عن بيزنس موديل كونفينابل، هو اللي قالوا انا ان انتربريز. هاد ساب كاك مازال في ان ستارت اب. ديزولي مولي بالنسبة للدقائق ولا لي سكوند صمت شوي بها، لأن كيما قلت لكم بين نديلي بين اللي نقول انا واللي يوصلكم نتوما، دونك اللي يتم دائما فهم سكتة شوية ورا كل رواية. ميرسي مختار، ميرسي. Quelles sont les difficultés qu'avez-vous rencontrées? Oui, Abdallahi. Bon, les difficultés اساسا بالنسبه لنا احنا كانت الابليكاسيون de كاستمر ديفلوبمنت بروسيس به اللي يطلب ياسر من الوقت. كاين ثاني تجبرين بروبليم نورمالمون لا ميثود تراديسيونيل كيف ما قلت لكم عن حد يجبرين بروبليم ويعطي دي زيبوتيز عن هذه هي لا سوليسيون، ويمشي فهم يعدل لا كونسيبسيون يفابريكي ويلانسي في لو مارشي. هذه هي لا ميثود تراديسيونيل. بالنسبه لنا احنا اخترنا نعدلوا ان باراليل مع لو ديفلوبمون دو برودوي، لو ديفلوبمون دي كليون. دونك اون فوا جمعنا لي زيبوتيز دي بروبليم، مشينا وتستيناهم على لي سيغمون كونسيرني بدوك لي بروبليم، وفاليدينا منهم لي بروبليم اللي هما كانوا دي بروبليم، فما وحدين كنا مسيبوزينا احنا عندهم دي بروبليم بالنسبه لي كليون ما كانوا كاع مهمين عندهم. دونك اون فوا فاليدينا هذو لي بروبليم رجعنا وعدلنا لي سوليسيون. بري لي سوليسيون مشينا وفاليدينا هما لي سوليسيون. هذا فيزيكمون بما ان احنا سوليسيون فيزيك وما فما اكسي للانترنت، مثلا بالنسبه لي سيغمون دي كليون اللي كنا موجهين لهم احنا نوتر برودوي. الشغل سله ترين عدلها مولاي وعيشته، هما اللي مشاو شغل لي كليان فاليداو لي بروبليم، ورجعنا اشتغلنا على لي سيت اللي نعتنا لكم، فاليدينا لي بروبليم الاولين ودرنا لي نوفيل بروبليم جداد اللي نزادونا، تحطينا شغل لي سوليسيون نفس ميثود. دونك لا ميثود تقبل منك وقت طويل، يقدر ان فوا تلونسي لو برودوي تعود تعرف مولي عن فهم حد اللي يشريه من عندك، ما هو تفتر وتعدل دي زيبوتيز معتمدين على راسك وتعدل دي سوليسيون مالي من راسك ان سيبوزون بلي لي سوليسيون اللي تعود موافقه لي كليان، وتلونسي لو برودوي في المارشي قد ما تجبر حد يشري. دونك اهم شيء يركز حد على لو ديفلوبمون دي كليان ان باراليل مع لا كونسيبسيون و لو ديفلوبمون دي برودوي. هذا هو كبر تقريبا المشاكل اللي راينا. وكاع ما صراحة مشاكل غير يتطلب شوي من الوقت. بالنسبة للفينانسمون ما تكلمنا عنه. الفينانسمون الناس كاملة دائما واحد في ان فوا تتكلم عن ستارت اب ولا عن بروجي تتكلم عن الفينانسمون. الفينانسمون ما هو لا يطرح مشكلة اللي رجاش حل ان بروبليم اللي ذيك اياها انتريسون بالنسبة للمجتمع وحل دي بروبليم. une fois تجبر بيزنس دو موديل كونفينابل، بيزنس موديل كونفينابل دور تجبر الفينانسمون، معناك اللي هي تبروبوزي على دي انفستيسور وتشرح لهم روايه ما فينانساوك.
حتى الا ما قديت تجبر فينانسمون راسك. وقلنا عن حد ما عنده فينانسمون شبه يبدا بان سيغمون صغير، ولا فالور بروبوزي تعود واحده. ذاك لي سيغمون هياك لي جون اللي عندهم لي موين ما ينافسوك، ما اون فوا يشوفوا لو موديل ناجح عندك حتى اللي نمشيو نحنا ونجيبوه ونصنعوه ونبيعوه للناس. دونك يعود عندك لي سيغمون صغير ومجالو اون فالور بروبوزي معروفه. بالنسبه لي جون الكبار اللي يعود صعيب عليهم ينافسوك في ديك الروايه، بين اللي هما دابا هم مدخلهم شي ذاك هو وانت معدل لك طون بيزنس. دونك يلا حد يركز على بيتي سيغمون من الاول، وابري il se développe sur les autres segments. La question, est-ce que vous avez quantifié les fertilisants que vous avez extraits des matières organiques, c'est-à-dire en quoi ils sont riches? Ça m'intéresse comme agronome. Oui, Mokhtar. الفيرتيلايزر اللي عندنا فيه بليزير برودوي شيميك اللي فيهم صراحة ناسي الأسامي بالضبط، به اللي بوكو دي فورميل ماني رابطها بالضبط، ما ركزت عليها في لا بريزونطاسيون بويسكو كانت عن لي بيزنس. غير ان كومباران لو فيرتيلايزر اللي اكستري من البرودوي مع حد قبال لي ديشي اليمانتير مباشرة ودارهم على لي زيرب ولي جاردين، جبرنا عن وشبه 15% بارابور لي ديشي اليمانتير مباشرة على لي جاردين والمزارع وذاك النوع. Source d'alimentation de votre modèle de consommation. Source d'alimentation de votre modèle et la consommation. بالنسبة للalimentation du modèle قلنا عنها هي toute matière organique riche en bon نسيت الاسم قال الطاقة حرارية لي كالوري ريش ان كالوري. دونك كل ما كان ريش ان كالوري كل ما لا كانتيتي دو غاز برودوي عاد تكثر. بالنسبة مثلا 1 كيلو السكر قد يبرودوي لك بلي فيت لو غاز كي ديشي كي لي ديشي اليمونتير والله لي ديشي دي زانيمو. و 3 كيلو مثلا دي زاليمون des déchets alimentaires équivalent à 15 kg des déchets des animaux. Donc en tout cas ذو كاملين كلهم يقد يجي فيه. مثلا حد في البادية عنده قدر من الحيوان يقد يتنفي يدير لي ديشي دي زانيمو بدلا من لي ديشي اليمونتير. حد في الدشرة عنده مشكلة كاع في لي ديشي اليمونتير ديالهم في لي بوبيل ويسبوا ياسر من الروايات يوسخوا الريحه ويجذب الناموس وياسر مشاكل. دونك يديرهم في لو ماشين. ولا برودكسيون بالنسبه ل 3 à 4 كيلو دي ديشي اليمونتير هي ديزير دو كويسون دي غاز ميثان. دونك تقريبا 700 لتر دي غاز من ديك 4 كيلو دي ديشي اليمونتير. désolé نشوف vos commentaires.
بالنسبة لا كونتريبيسيون، مجلس الأعلى للشباب يقعدوا واحدة منكم مسؤولين عنها. مجلس الأعلى للشباب في لي بريمير ايتاب ما كانت عنده تقريبا كونتريبيسيون، لكن ils ont choisi premièrement 30 projets وراك ils ont choisi 10 projets. Une fois les 10 projets sont choisis عاونونا financièrement في تعدال un prototype و ils ont عطاو لكل ايكيب ان انكادران اللي يعود يعاونهم في لو ديفلوبمون دي برودوي ولا ديفلوبمون دي بروتوتيب. دونك هذه هي لور كونتريبيسيون بور لو مومون. و après les 10 projets ils vont sélectionner 5 projets هما les projets final اللي يعودوا شوازي ان شاء الله. Bon, il a عادوا عندكم d'autres questions حانوكم ان شاء الله. كل سورس دينيرجي تشتغل بها لا ماشين. عبد الله جو بونس عنك ما شفت لا ماشين، دونك لي نرجع لك شويه لا ماشين ياك تشوفها بفاتك لا بريزونطاسيون. شوف نحن نوتر موديل راعي سي ان موديل تري سامبل. عندك ان ديجستور هنا دخل l'alimentation les déchets organiques ولا les déchets des animaux. هذه فان بور لي فيدانج. هنا ياخذ الفيرتلايزر وهذا هو الريزرفوار دي غاز. هنا عندنا ان ريسور بور لا كومبريسيون دي غاز. دونك لي سيستم ما تتقلب اي سورس دينيرجي. لا دخل لي زاليمون وهنا رياكسيون دو فيرمونتاسيون réaction chimique qui produisent biogaz. Le biogaz عنده une sortie هذه هون جو بونس تراعي فيها. هاي السورتي اللي يمشي منها واحد مثلا لا كويزين حد اللي ينصب عليه والله عندنا فليزير اوتر اكسسوار اللي نبيعهم على موديل. مثلا عندك دي لامب بيوغاز حد يبغي يضوي بيه، عندك دي شوفاج دو بيوغاز. دونك هو ما يطلب من الرجاج اي سورس دينيرجي، لا دير فيه لي زاليمون يبرودويزي لك فيرتيلايزر اللي موجه للصدر ونباتات وكرويات. وعندك لي غاز اللي تعمل عنده بليزير يوتيليزاسيون سا ديبون كل ريغاج. دونك ان جينيرال هذا هو لو موديل. دونك ما في اي سورس دينيرجي. Quelle est la
Oui, Mohamed Val, Laboua. Quelle est la construction, la contribution du HCG envers votre startup? كيف ما قلنا في الدبي مجلس الأعلى للشباب leur contribution كانت في هذو les étapes finales. Les premières étapes كانت عندهم des étapes يشواسيزو لي بروجي اللي ظاهر لهم هما عنهم على دي كريتير عندهم هما نحن ما نعرفهم صراحة ديك لا بارتي تاعهم مي في لا بارتي التالية اون فوا شواليزاو لي دي ستارت اب اللي بالنسبة لهم هما متخطين ليتاب فينال عاونونا فينانسيالمون في تعدال البروتوتيب وفي نفس الوقت كل ايكيب عطاوها ان كادران سبيسياليزي في لو دومين اللي معدله هي فيه لي ستارت اب ياك يعاونهم في لا رياليزاسيون دي بروتوتيب والكروايات وعندهم مازالتين كونتريبيسيون بالنسبه لي 5 بروجي كي سيرون سيليكسيوني طبعا فمين كونتريبيسيون دو فينانسمون وروايات اخرين دونك بالنسبه لدارك الكونتريبيسيون اللي فات عندنا كي قلت لك شالور بالنسبه لخالد رياكسيون شيميك ما لا بدا لها من لا شالور وي وي رياكشن شيميك هي النايروبيك رياكشن اللي هو في اميلي صن اكسجين دونك فما شالير ما هي شالير اللي هي شالير ذيك بالنسبه للمعنى اللي عنها لابد لها من مثلا سورس اكسترن لا عنه هو يستقل اوبتيمال عنه يعود في ان تمبيراتير دو 25 تقريبا 45 50 ديجري دونك الجو المثالي عندنا الحمد لله الحمد لله في موريتانيا هم الحراره وهم يريفي وهم ذا كامل ما لابد من سورس دو شالير اكسترن لا لابد من الشمس وتوف هو ان ميليي سان اكسجين هذا هو الاساسي لو تان دو برودكسيون عبد الله بالنسبه لو تان دو برودكسيون في البدايه عندك الديفلوبمون دي بكتيري يطلب منك تقريبا دي سيمين ياك تبدا ديفلوبي دوك لي بكتيري و اون فوا لي بكتيري عندك في لو موديل لا هي تم تانترودويزي لي ديشي اليمونتير و لي ديشي دي زانيمو تم انترودويزيهم وتم عندك لا برودكسيون كونتيني دونك يوميا دير فيه لي ديشي ويوميا يعطيك هو لا غاز الا في البدايه لابد لك من دوك لي بكتيري تعطيهم الوقت باش تخلق لا رياكسيون دو فيرمونطاسيون ولا ديفلوبمون دي بكتيري وراها تعود عن سيستيم والله سيستيم كونتيني انا قد تعودوا تشوفوني نضحك وحدي بيلي لي كيسيون يجوني بعد ساعه Tu peux me rappeler à quoi sert la compression اللي من الفوق avec le ressort عبد الله لي ريسور نحن كانت مطروحه لنا ان بروبليم عن دونك لو موديل مات لهون المهم انا نشرح لك في لو موديل دونك اون فوا الغاز عندك هون في لو ريزرفوار الغاز اللي يعود ب ان بريسيون كي فيبل ما تسمح له يمشي من فم شور لا كويزين دونك كانوا عندنا بليزيور سوليسيون صراحه ما هي لو ريسور اما تقد تشغل ان كومبريسور اللي رينا ان كومبريسور اللي زين في نوتر كا اللي يشتغل ب لا سولي ما هو محتاج اي سورس مالي اكسترن اللي كي يكون لا سولي يقدر جبرنا عنه لا يزيد في لو بري دو نوتر برودوي لذلك اخترنا نعدلوا دي سوليسيون ميكانيك كانوا عندنا دي سوليسيون اما نديروا دي بوا على لي ريزرفوار من الفوق وذاك يعطينا لا بريسيون اللي ندورو غير ما هو استيتيك اخترنا ان ريسور اللي كل ما رقب لي ريزرفوار اللي هي تكومبريمي وبذاك اللي يعطينا لا فورس نيسيسير بور كومبريمي لي غاز و اون فوا تفتح عنه اللي يعود يقد ترانسفيري شور لا كويزين ولا البلاصه اللي يديروا فيها
le customer segment que vous visez par votre produit. Euh, oui, محمد فال. بالنسبة للكاستمر سيجمنت وضحت لكم هون. هذا هو نوتر بيزنس موديل كانفاس اللي هو دونك كاستمر سيجمنت وجهناه بدينا اولا نبدا كاستمر سيجمنت اللي هما العائلات اللي في مدينه نواكشوط خصوصا، والمزارعين اللي في دي زون قريب من نواكشوط. دونك هما لي كاستمر سيجمنت اللي ركزنا عليهم من الاول وعدنا عليهم لي تيست. طبعا قابل للزياده، وهذه الفاليو بروبوزيشن قابله للتبديل ان فونكسيون دي كاستمر سيجمنت، وتقد تم لي فيكس ويتبدل كاستمر سيجمنت. شوفوا إلا عادوا عندكم دي كيسيون كونسيرنان لو موديل سابق نوقفوا اللايف، ولا كونسيرنان البروسيسيس دو ديفلوبمون دي كليان. هاي البروسيسيس هي اللي نبقيكم تركزوا عليها، به اللي الديفلوبمون دي برودوي موجود، لي بروسيسيس ولي ميثود. عندك جيستيون دو ريسك وجيستيون دو مينتينانس وجيستيون دو كاليتي، وعندك في لا فابريكاسيون موجودين لي بروسيس. غير هذه روايه جديده ولا هي ياسر حتى. دونك يلا حد يتم يركز على الكاستمر ديفلوبمنت اللي هو الديفلوبمون دي كليان ان باراليل مع لو ديفلوبمون دي برودوي. ديفلوبمون دو كليان اساسا في هاي سيرش فيز اللي هي قلنا عنها لا فاز مهمه بالنسبه لي ستارت اب، بهم اللي على ريشيرش دان بيزنس موديل كونفينابل. دونك يلا يركزوا اساسا على لا بارتي على بيفو. يعني عندك روايه ايتيراتيف ان فوا تخطى دي لا كاستمر ديسكفري شو كاستمر فاليديشن، تقدر تجبر على الناس ما هي مهم عندها ولا ما هي شاريته، ترجع وتبدل فيه روايه وهكذا. يعني تجبر الموديل اللي مناسب لي جون، والله مناسب بليتو السيجمون اللي موجه له انت لو برودوي. Comment se fait le développement des clients sur le terrain? عبد الله، le développement des clients ça dépend. يعود مو sur le terrain. مثلا يعود عندك ان برودوي اون لين، تقد ترسلو اون لين وتفيريفي رواية تبيعها اون لين، تقد تفيريفي. نحن زمن تقد تبيع حسابك تكري، تقد تكري مثلا ان سيت تقول عنك تعدل الرواية وتخلص كاملة هي انسكريفي معاك فيه، ومن هنا تعرف قيمة الموديل اللي عند الناس والله السيرفيس اللي قدمته للناس. دونك مهم عندنا هذه كاستمر ديسكفري قلنا عنها فيها بليزير ايتاب. اول شيء عنك يلا تفاليدي لو بروبليم، ان فوا تعطي دي زيبوتيز عن هذه البروبليم مطروحه شي من الناس، لا يتقيس هذوك الناس وتاكد بدوك لي زيبوتيز اللي تقيسهم، تخلص على لي زيبوتيز حق عنهم طارحين لكم دي بروبليم تسولهم عنهم وتعرف ما هو لا السولان. الروايه مهم فيها انك تقبل من عندهم هما دي زيدي، ما هو لا تسول. دونك اللي تقبل من عندهم دي زيدي على اللي تقبل من عندهم دي زيدي على لو بروبليم، اون فوا تخطى لو بروبليم اللي تقيس لا سوليسيون
ومن وراء لا سوليسيون اللي هي تفاليديها هما اللي في نفس الوقت اللي تقيس لي كليان اما فيرتيالمون ولا اما فيزيكمون اللي تقيسهم تفاليدي لا سوليسيون وتخطى فهم شور كاستمر فاليديشن اللي يتعدل سيستم اللي يتبيع به مثلا اللي يتعدل لي سيستم كامل وتحاول تبيع اللي جا بهم اللي انت تقدر تجي لواحد ويقول لك نو دي فكره ما هي معقوله به الزين ودي البروبليم انا نعاني منها و... وتمشي وترجع له وتجيب له سوليسيون يقول لك دي سوليسيون سبحان الله لا هي قاعد كانت قالتني وحلت لي المشاكل كاملين اللي عندي يا قالوني تمشي وتعتمد لا على ذا وتمشي تصنع له برودوي ان كونتيتي تجبر ما تجبر حد قاعد يشري من عنده قلت تزقنا على مثلا نواكشوط كان الكلمه يقول لك عنها ايدي زينه وحلت لهم المشاكل غير ما فيهم حد شاريها دونك نحن ما هو المهم عندنا نحن المهم عندنا حد اللي هي يشتري دونك نتخطى كاستمر ديسكفري اللي تقيس كاستمر فاليديشن ياك تتاكد عن الناس اللي تشري من عندك وتخرص السيستم اللي تبيع به ان فوا تفاليدي ذاك كامل والله ريت فيه دي زيبوتيز يلا يتبدل وترجع وتبدل ان سيستم كونتيني مع البرودكت ديفلوبمنت. دونك الى عادوا عندكم دوتر كيسيون. فهم دوتر كيسيون هذا وي عبد الله بالنسبه البرودوي اللي تخمموا نحن فيه نحن ما بدينا من لا سوليسيون كيما قلت لك نحن عندنا هاي البروسيسيس بدينا بلي بروبليم اللي كانوا ظاهرين نحن عنهم دي بروبليم وين فوا فاليدينا لي بروبليم خرصنا لي سوليسيون خرصنا بليزيور سوليسيون جاتنا هاي لا سوليسيون هي البلي كونفينابل بالنسبه لي كا دي بروبليم اللي عندنا حنا باش تجمع هاو لي بروبليم كاملين في بلاصه وبالنسبه للبرودوي ما ريناه هكذا اون فوا شاك كليان عطانا اون فونكسيوناليتي زدنا بها من الاول ما كنا معدلينه ترانسبورتابل كنا معدلينه سو تيرين هو لكاد بيو غاز اللي ياسر كنا معدلينه سو تيرين يقال فهم دي كليان قالوا عنهم ما يدوروا حد يجهر لهم في الدار مثلا ما يدور واحد تعود بالهم في الدار واحدين ما عندهم كاع لي سباس سيفيزون دونك عدلناه ترانسبورتابل وبالنسبه لي ترانسبورتابل فهم واحدين هما اللي قالوا ما يدوروا وقت شاطر دونك عدلنا لاسامبلاج رابيد وهكذا دونك على حساب اللي يدوروا لي كليان ديفلوبينا لو برودوي بالنسبه لكم نحتاجه من لي ديشي بور برودوير انير دو غاز ذاك يعتمد اولا على كاليتي دي ديشي كان فيهم ياسر من لي كالوري والله ما لي ديشي دونك مهم ان جينيرال عن موين دي كيلو تقريبا من لي ديشي مخلط فيهم ذا كامل قلت برودويزي لا كينير دي غاز غير رواية تعتمد على كانتيتي دو كالوري في لي ديشي اللي برودوي لك مثلا ان كيلو دو سيكر ما هو كي اللي برودوي لك ان كيلو من نعناع مثلا دونك كان نعدلوها تاعي دونك سا ديبون تو لي كالوري اللي عندك
Merci Mariam et Mina, Mohamed Val. Donc, شوفوا كان عندكم d'autres questions. جو بونس إلى عادوا ما تلاو عندكم جاوب على السؤال التالي. السؤال التالي منين ما شفنا؟ بون لي بروجي الاخرين. لي بروجي الاخرين صراحة يعني كان فهم ان بروجي une poubelle ذكية والمستربط لي بروجي عن تمتك في راسها لين تمتلئ وفهم دي بروجي على دي زابليكاسيون الكترونيك عن لي فارماسيين مثلا تم تجبر الادويه من لابليكاسيون تم دخل اسم الدواء ويعطيك قرب ابليكاسيون وي سمارت تراش كما قالت عيشتو وفهم ان بروجي réalisation des films 3D دونك يعدلوا دي فيلم 3D. الفيلم الاول شفت منهم والله مقطع منه كوميدي و فم حكواتي بروجي انتريسون كانوا يمثل يعدل القصص يقدر تعود هادف اجتماعيا و جو بونس عن ذا هو اللي ضابطونهم دي بروجي بعد هما اللي ايتي سيليكسيوني. محمد عبد اللطيف محمد لدي. ما شفت كيسيون هاك ديزولي علوا لي مره اخرى كان نشوفوا جو بونس تخلط عليا مع روايات. صراحة ما هي أفكار جديدة. وي نسبيا سا ديبان شفت الافكار كامله سا ديبان كيف قلنا كنت نشرح في لا فاليو بروبوزيشن انك سا ديبان لا فالور اللي تعطي انت مثلا اما يقعدوا مثلا عاطين نفس الروايه قرب ان بري اقل والله عاطين مثلا نفس لابليكاسيون اللي تجبر الادويه يقدر مينيميزين لي ريسك دونك راك الدواء اللي يتجبروا عندك فراسين ريسك مينيموم والله هكذا دونك قلت نفس الفكره يقدر تنبدل فيها شيء قلت تصنع للناس ايفون نفس ايفون يقدر تبيعها ب 50 اورو دونك فاليو بروبوزيشن انك نقص بالثمن يسوى الفكره ما جديده دونك ستارت اب ما لابد من تعود افكار جديده ما لابد من تعود انوفاسيون 100% يقال المهم الاضافه اللي درت انت للفكره الى اخره لي سيغمون اللي موجه له وقابليه تطبيقها في موريتاني وتفاليدي لي كليون له وهكذا.
آه، سمحوا لي أن دائما عندي اللاج دائما بين بين الوقت. نعطي ساعة نحني لي كيسيون هياك. عبد اللطيف، فوتر كيسيون ما شفتو، إلا عاد تقد تعلونا مرة أخرى إياك نجاوبكم. ما نعرف إلا عاد سا ديبون من تا كونسوماسيون. إلا عاد مسول عن 1 كيلوغرام من لي ديشي، كم يعطينا من الساعة من الاستعمال. اولا عنده بليزير فاكتور. سا ديبان من الان كيلوغرام اللي يدخل لي كانتيتي دو كالوري اللي موجوده فيه. انا عطيتكم كوم اكزامبل 3 كيلوغرام دي ديشي اليمونتير ايكيفالون 14 كيلوغرام من لي ديشي دي انيمو. دونك ça dépend de la quantité calorique اللي في بعد كاع الان كيلوغرام اللي يتانسيري. ثانيا الغاز استعمال سا ديبان تعود لي ديروا لا ليمير. مثلا ديزر في استعمال اللي تعود تعملوا اللي تنصب عليه ديزر ايكيفالون تقريبا 12 من لا ليمير اللي تعود لي تقدي بها اللامب. دونك ان لامب دونك سا ديبان استعمالك اللي هي تعدل ولي كانتيتي كالوريك اللي في لي برودوي. دريا عبد الله، عبد اللطيف سوري. دونك الى عادوا ما تلاو فما دي كيسيون، نشكروا الايام والشباب على اتاحه هذه الفرصه، واسبيرون عنهم يحاولوا يطبقوا لي بيزنس موديل في دي كاريل ويعودوا كاملين دي زونتربرونور ان شاء الله. وميرسي لكم نتوما كاملين اللي كنتو تخرصوا لا بريزونطاسيون. اسبيرون تعودوا استفدتوا منها شوي ولو قليلا. و جو بونس عن قدو نوقفوا هون لعد ما تلاقوا دي كيسيون. سبيسيالمون نشكروا عبد الله ومنال لانفيتاسيون. ميرسي.